هل تعلم أن الرسول صلى الله عليه وسلم عندما توفى كان عمره 63 عاما؟ هل تعلم أن أسامة بن زيد رضي الله عنه هو حب الرسول صلى الله عليه وسلم وابن حبه؟ هل تعلم أن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه هو صاحب سر الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هل تعلم أن زوجات النبي صلى الله عليه وسلم 13 زوجة؟ هل تعلم أن عدد الغزوات التي قاتل فيها الرسول صلى الله عليه وسلم هي 9 غزوات؟ هل تعلم أن السكب والمرتجز ولزاز والطرب واللحيف هي أسماء خيل الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هل تعلم أن اليهودية زينب بنت الحارث هي التي وضعت السم للرسول صلى الله عليه وسلم؟ هل تعلم أن ذو الفقار وبتار والحيف ورسوب والمخذم أسماء لسيوف الرسول صلى الله عليه وسلم؟ هل تعلم أن علي بن أبي طالب رضي الله عنه وعثمان بن عفان والعاص بن الربيع وعتبة وعتيبة أبناء أبي لهب هم أصهار النبي صلى الله عليه وسلم الذين تزوجوا بناته؟ هل تعلم أن حسان بن ثابت وعبد الله بن رواحة وكعب بن مالك هم شعراء النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل تعلم أن آخر من شاهد النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاته هو قثم بن العباس بن عبد المطلب؟ هل تعلم أن حليمة السعدية وثويبة مولاة أبي لهب هن مرضعات النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل تعلم أن سورة النور هي السورة التي حث النبي صلى الله عليه وسلم على تعلمها؟ هل تعلم أن عقبة بن أبي العاص هو الذي كسر رباعية النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل تعلم أن الصحابي زيد بن حارثة هو الصحابي الذي تبناه النبي صلى الله عليه وسلم قبل تحريم التبني في الإسلام؟ هل تعلم أن الرسول صلى الله عليه وسلم ترك 9 زوجات بعد وفاته؟ هل تعلم أن ثابت بن قيس هو خطيب النبي صلى الله عليه وسلم؟ هل تعلم أن آخر من مات من زوجات النبي صلى الله عليه وسلم هي السيدة أم سلمة؟ هل تعلم أن أول من توفيت من بنات النبي صلى الله عليه وسلم هي السيدة رقية رضي الله عنها؟ هل تعلم أن آخر زوجة للنبي صلى الله عليه وسلم هي السيدة ميمونة بنت الحارث؟ هل تعلم أن الشخص الوحيد الذي قتله النبي صلى الله عليه وسلم هو أبي بن خلف؟ هل تعلم أن الصحابي الذي ادعى النبوة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم هو طليحة بن خويلد الأسدي ثم أسلم وحسن إسلامه؟ هل تعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة الغائب على النجاشي ملك الحبشة؟ هل تعلم أن الرسول صلى الله عليه وسلم هو من قسم شهر رمضان 3، أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار؟ هل تعلم أن العمرات التي اعتمرها النبي صلى الله عليه وسلم هي عمرة الحديبية وعمرة القضاء وعمرة الجعرانة وعمرة الحج؟ اشترك الآن ليصلك كل جديد. إذا أعجبك الفيديو اضغط لايك.